يا لالا يا لالا يا اختي، السودانية جابت لينا الماكله. ساره صاحبتي السودانيه. انا غادي ندير شرعي ديالها، باقا ما شافتنيش. انا جيت انا اختي جايبت لي شلاضه. شوفي، عارفاني كناكل شلاضه. شوف اختي، جايباها لي هي، راه ما كتجيبهاش. الله يكثر خيرك اودي يا ساره، تبارك الله ما شاء الله يا اختي. وكيديروا البصله خضراء من الفوق. هي صراحة بصله خضراء زوينة صحيه. اي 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 اي، تبارك الله. شي يا اختي باين زوين، الريحة اختي عاطيه زوينه. والروز، حيت هنايا كيبغيو ياكلوا مع الروز حتى هما. تبارك الله يا اختي ما شاء الله. ايوا اختي، نخلي هادشي تيتعرى تتجي حدايا هي وعاد نهضروا على هاد المسائل. هذا ما عرفت شنو هو، هادي واقيلا بحال شي صلصه. اجي قدمي لينا يا ساره. انا راه كنجيب معايا، ها نتوما البنات، كنجيب معايا الخيار وداكشي ديالي باش كندير سلاطه، ولكن جابتها لي يا ساره اليوم. ان شاء الله ان شاء الله، صحة وراحه. ما شاء الله ان شاء الله، الله يعطيك الخير. نشوف اختي هذا الشيء، اختي زوين. ها، شو رايك؟ آه زوين. وأكيد. كتقطعوه طريفات بحال هكا. ورقة موسى ياك؟ وعلاش كديروا بصله خضراء من الفوق؟ بصلة هكاك؟ خضراء، yes، ولازم من الشطة الخضراء وبالبصلة كمان والسلطة هذه هاد هي هاد الأساسية. الشطه. Yeah، OK، هاد الشطه الخضراء شنو اللي فيها؟ دكوة، دكوة شنو هو؟ السودانية اللي نحن نقول عليها الدكوة، هي الزبدة السوداني. الزبدة السودانيه. السودانية، yes، الفول السوداني. فبنخلطها وبنعملها على الشطة والملحة وشوية فلفل وشوية ثوم. اه زوينه. وكطيبيهم ولا شنو؟ لا لا، عادي، عشان كده نقول عليها خضراء، يعني هي خضراء. اه زوينه، غادي تكون كتكال معايا مع اللحم. Yes، مع اللحم، مع السلطة هذه. الخلط، شنو قلتي؟ هي الزبدة السودان، زبدة الفول السوداني. لا، شنو سميتها قلتي؟ الشطه الخضراء. الشطه الخضراء. Yeah. وهذا جا صيبت لنا هنايا الروز. انا قلت بس yes. هذا بسماتي، هذا ارز بسماتي. ما شاء الله. واختي ودي هادشي لداخل، الله يعطيك الخير. هاد المأكولات الزوينة اللي درتي لينا، والله اللحمه، انا فايته ضيقه اللحمة ديالتك في الفرن وجات لذيذة صراحه. ودابا هذه طيبتها غير في الطنجره. Yes، في الطنجره. اه زوينة زوينه، باينة فيها زوينة اختي، الله يعطيك الخير. امين يا يلا. رب. اليوم غادي ناكلوا على حساب ساره السودانيه، وعداتو إن شاء الله. وادت الوعد ديالها. يا والله امين، الحمد لله. يلا البنات، مشاهيناكم مشاهيناكم، حقكم في الجنه. صحة والراحة إن شاء الله. الله يعطيك الصحه. آمين. بالصحة والعافيه، لا، بالصحة لا، باش كتقولها بالعافيه. بالعافية، لكن مش العافية حقتكم نحن. ماشي العافية ديالنا، العافية ديالكم. دابا العافية ديال Yes، العافية. العافية ديالهم هما راه هي الصحه، وحنا العافية ديالتنا راه ما تنامنوش بها، هي النار. اللهم نجينا يا ربي من النار. يلا اختي، ندخلوا نخدموا. يا شوفي. ما شاء الله. لا، صراحة شنو زوين. اسمها الأكلة دي؟ هذه هذه الشية السودانية، الشية. الشيء يا السوداني. الشية، شية اللحمة. ما شاء الله. الشيء السوداني. وهذه وهذه اللي عجباتني، شو قلتي سميتها؟ هذه صوص. نحن نقول الشطة الخضراء وبنعملها بالزبدة السودانية، بنقول عليها الدكوة. الزبدة السودانية بنقول عليها الدكوة. هي حرة ولا؟ حارة هذه. هذه تساعدني يعني. هذه أشد من حقكم انتوا الهريسة، يعني بحال الهريسة لكن مش مطبوخة. راه السودانيه، راه الصلصه السودانيه. الصلصة السودانية. لان السوداني، حنا السودانية تنقولوا على هذيك الفلفله الفول السوداني. الحارة. Oh no. لا. No، الفول السوداني. تنقولوها، لا، السودانية تنقولوا على ديك الفلفله الصغيرة الحارة، هذيك الشطه، حنا تنقولها السودانيه. Yeah، نحن برضه مسمينها اسم ثاني، بقول هنايا جابت لنا الارز. هذه يعني زيادة مني، لكن الأساسيات هذه السلطة والشطة هذه واللحمة. سلطة الله يخلف spéciale عليكي. ولا؟ Yeah، سلطة عادية، سلطة خضراء. ما شاء الله، يعطيك الصحة. الصحة والراحة. يعطيك الصحه. يعطيك الصحة والعافية. Yes، مش حقة المغاربة، لا، بعيدة بعيدة عن حقة المغاربة. والله يا ساتر يا ساتر، الله يستر. العافية ديالنا، سبحان الله. ابعد على العافية يقول لك. غنتوما. لا، نحن بناني، yes والله يا يقول لك ابعد على العافية. نصورها. غادي نجرب دابا البنات الاكل السوداني. هاد اللحمة هادي بصراحة كتبان واعره. هاد الصلصه هادي ذاقتها صاحبتي التونسية وما قداتش تاكلها. ها هي تونسية وكيبغيو الحار، ما قدراتش تاكلها بالحار، ولكن غادي نجربها. انا راه ضربت اختي واحد la tasse ديالي ديال la salade، صايبت معاها الخس مطيشه والخيار. ضروري يا اختي، ضروري باش ما يضرنيش اللحم وما يضرنيش الخبز. عرفتي حارة، دقتها حارة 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 بزاف. درت غير شي شوية. صراحة اللحم المذاق ديالو واعر. انا قرب لكم من المذاق ديالو، داير بحال المقيله. السلاويين راه كيطيبوا المقيله، حنا كنصايبوها. المقيله النوع ديال اللحم يا بقري يا غنمي، كتاخذي غير الهبيرات وكطيبيهم بزيت العود ومعاهم القزبر مطحون، شوية ديال الملحة، الثومه. هذا ما دارش معاه البصله، غير الثومه، وكاين كيدير معاه شوية د البزار. صافي هادشي هي نيت باش طيباتو، والزعفران الحر هادشي باش طيباتو حتى هي. عرفتي راه بنفس المذاق ديال المقيله، جا زوين، جا رائع. وهاد الصلصه البنات راه حارة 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 بزاف. اوه الحمد لله، زوينة زوينة صراحة، واعر. الله يعطيها الصحة، زوين بزاف، الله يعطيها الصحة، حيت قريب للمذاق ديال اللحم ديالنا حنايا. صراحة قريب للمذاق ديال اللحم ديالنا. ناخذ شوية ديال الروز، دارت الروز بيض وطيبته بالزبده، جا البنه ديال الزبدة فيه. الله يعطيها الصحة، زوين بحال الماكلة ديالنا. حبيباتي انا رجعت معكم. البارح راكم شفتوا الاكلة السودانية اللي جابت لنا الصديقة ديالي، صراحة كاينه البنه والله يعطيها الصحة. اليوم البنات جمعه مباركة، بالصحة والسلامة وطول العمر، وباش ما كتمناو اللي عنده شي امنية الله يحققها ليه والله يحقق ليه المراد ديالو باذن الله. فاليوم اختي الجمعة لقيتوني يلا غادي نمشي نجيب شوية ديال الخضيرات كسكسو، وان شاء الله غادي نوجد لينا الكسكس اليوم ان شاء الله. راجلي غادي يرجع من الخدمة ديالو، مده صراحة هو خدام، واليوم الله يجيبو على خير والله يوصلو على خير. وضروري اختي خصو يلقى الكسكسو في الدار. المهم اليوم الجمعة خصنا، هذه هي الوليمة المعروفة في المغرب كامل، الكسكسو نهار الجمعة. ايوا ان شاء الله. المهم البنات، انا بصراحة معذبة هكا بيديا، حيت هادي تهرست ليا. شوفوا ماشي تهرسات بقوة الصهد والشمس اللي كتكون ضاربه في الطوموبيل، دابت هذيك الكولا دابت. هانتوما شوفوا بلاصة كي ولات، هانتوما كلها دابت ليا هذيك الكولا ونزلات. دابا واخا كنبغي نلصقها ما كتبغيش تلصق. وصراحة زوينة هادي في الحقيقة زوينة، كتشد مزيان، ولكن اختي راه كتذوب غير مع الحرارة في الحقيقة. اما الايامات اللي كتكون باردة ما كطيحش، كتبقى غادية وهابطه هابطة. ايوا اختي بقوة الصهد والحرارة اللي عندنا، الله اللي ربي يدوزها على خير. والوقيته ديالتها هي هذه، اش غادي نقول لكم، هذه هي الوقيته ديالها، وكل حاجة صراحة بالحلاوه ديالها. الا كل كانت دابا عندنا الشتا غنبقاو نقولوا الصيف ديال الصهد وديال الخروج وديال البحر، والشتا كاينه. ايوا الحمد لله كلشي مزيان اخوتي. دابا غادي نمشي ضروري نجيبوا شوية ديال الخضيره ديال الكسكسو، ونقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف اخوتي على الدعم ديالكم، والهلا يخطيكم. نشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي باذن الله مع شي روتين زوين، وباش ما نطولش عليكم الفيديو يلا نقول لكم السلام عليكم وجمعه مباركة.